الحمد لله عزيمة قوية كثير، صمدنا بصمود الشعب. حيوا سوريا بلدنا، حي الله يخلينا الوطن، سيد الوطن. يعني نحن بلا ولا شيء حقيقة، لو ما الناس اللي عم تتابع معنا هذا الشيء ابدا ما كنا يعني صبرنا لهلا. يعني الناس هي اللي بتقدمنا وهي اللي عم تساعدنا. البلد بخير وبنحافظ عليه، نحن همتنا كلياتنا في الوطن، ما بدنا اكثر من هيك نحن. يا جيش الهز خطواته انحاء الارض. ارادتنا قوية وعنا اداء واجب، وان شاء الله ان شاء الله منتصرين. الله راضي، حابب حقق الانتصار، اهم شيء هي طبعا، وان شاء الله عن قريب. الدم بيرخص كرمال هيدي سوريا.